close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna. حبيباتي الغزالات، انا رجعت معكم عاوتاني وباقيين غاديين في هاد لو تيم ديال البحر. دابا عاوتاني غادي ناخذ واحد لو كادر، عندي واحد اخر هكا بيض، وعندي فيه هنايا شويه ديال الدوغي، وهذا وكان فيه واحد الحاجه بحال هكا لداخل. انا حيتها من الداخل لان ما بغيتش يبقى عندي الدوغي هنا، حيتها من الداخل وغادي نلصقها هنا الفوق باش يتغطى ديك البلاصه اللي دوغي، تبقى غير هكا باش صافي غتولي على هذا الشكل. غيمشي لينا داك اللون الذهبي ما محتاجينوش. وهنا الداخل بغيت نصايب اون بلاج بغيت نصايبها في هذه البلاصه الداخلانيه، وغادي نشوفوا كيفاش غنقدروا نصايبوها. اول حاجه غادي تخصنا الرمله، غادي نديرها هكا عشوائيا في هذه البلاصه هكا على هذه الطريقه. نجيب واحد الشويته ديال الماء نقيو صافي، وغادي ناخذ واحد الوريقه بحال هذه، غير ورقه بيضاء بلاتي حيده داكشي بان لكم. نحاول نحط على هذا الكحل باش يبان. غناخذ ورقه بيضاء وغادي ناخذ هذا المسدس ديال الشمع ديالنا، وغادي نجيو بحال غادي نرسموا هادشي في هاد المثلث، غير في مثلث واحد غادي نرسم بحال الامواج زعما. على هذا الشكل. نتمنى بالضوء يكون باين واحد شويه، ونخليوه دابا حتى يبرد مزيان. صافي دابا هنايا منين نشفات لينا هادشي اللي كنا درنا بالشمع، غادي ناخذوا واحد البونجا هادو من هادو ديال المكياج نفسها، وغناخذ هذه واحد لا كولور هكا بلو اللي غيجي مع البحر، وغنبقى ندوز على هذوك الخطيطات كاملين اللي درت قبيله، ندوز عليهم صافي. ودابا دوك البلايص اللي بقاو لينا خاويين غناخذ واحد الشويته نحاولوا نغطيوهم صافي تتولي على هذا الشكل هذا. عاد دابا غادي ندير واحد شويه ديال الابيض من الفوق باش يجي بحال الماج ولا شي حاجه. وكيف ما قلت لكم دابا هذا هو الشكل اللي غادي نحصلوا عليه في الاخر. انت في هذيك بحال قلتي 3 دي ولا شنو ضفاري وصباعي كنحصلوا على هذا الشكل هذا. غادي نقطعوا دابا هاد البلاصه المثلثه ونحطوها على ديك الرميله اللي صايبنا. دابا حبيباتي هذا هو البحير ديالنا اللي صايبنا ودرنا فيه هنا الرمله. حاولت نكحز هادو مازال واحد نسرحهم واحد شويه باش يجيني البحر فوق الرمله. انا بغيت نحطو في هاد البلايصه بحال هكا
نقرب لكم كغيجي بحال هذا الشكل هذا. غادي ناخذ هذا البحر ديالنا، غادي ندير فيه واحد شويه ديال الصاق من هنا ومن هنا باش غير باش يشد من هذا الجنب ومن هذا القنيتات صافي بحال هكا. وعندي هاد الحجيرات انا كانوا عندي كندير بهم هاد كنديرهم في المحابق وداكشي. الا شفتوهم في نيلا غسمحوا لي على يديا وهادشي راه غير غنغسلو بالماء وغيتحيد هادشي كامل. دابا غناخذ هاد الحجيرات وغادي نبدا ندير ديكوراسيون هنا في الجنيبات. ما غاديش نلصق هادو لان غادي نحطو، انا ما عنديش دراري صغار ولا اللي غيمسوهم ليا، فغير غنحاول نحطهم هكا عشوائيا. هاد البليصه هادي هنايا غادي ندير فيها الشجيرات اللي هما هاد الشيء اللي عندي ديال البلاستيك. غادي نقطع منهم وغادي نطلع بحال هادي دابا عندي هكا باش تولي ليا كتشبه الشجره. غنطلع عليها هاد العريش شويه الفوق ولا نحيدو الا ما كانش يتقطع، الا ما كان زعما تيتحرك تولي عندي هادي بحال النخيله ولا شي حاجه. غادي نحطهم هنايا، غندير هنا بحال شي غابه في هاد البلايصه على هاد الشكل. غادي نزيد هاد لي بلانت اللي كيتباعوا قلت لكم عند مول الورد وداك الشيء راه كيكون عندهم. غادي نديرو بين دوك الحجيرات باش يبان ناتوريل اكثر. دابا حبيباتي غادي نشد هاد النجيمه اللي عندي وهاد الكوكياجات، غنحاول نحطهم هنايا في حدا البحر بحال غادي نحطها في هاد الجهه هنايا. هاد الصغيورين غادي نحطهم فوق الماء. غنقلب هاد الكوكياجه بحال هكا ونلصق فيها هاد لابيغ. وصافي بالصحه والراحه. هذا هو كان DIY ديال اليوم. نتمنى يعجبكم هذا البحر. قلت لكم غنجيب لكم البحر للدار، ها هو كي جاكم شي جليسه هنايا ان شاء الله قريبا. وصافي حبيبتي هذا هو الشكل الاخير. من بعد غادي نصورهم وغادي نعاود نحطهم لكم. اليوم غادي ندير معكم DIY بهذا الكادغ. هذا الكادغ انا خديته من ايكيا. فغتسولوني علاش زعما ديما كنستعمل غير هادشي ديال ايكيا. اولا لانهم رخاص ما غاليينش بزاف، ولان الشكل ديالهم بيسيك زعما تقدري ديري به اللي بغيتي. فلهذا انا كنستعمل دائما هادشي ديال ايكيا. فوالا ديال غيزون اللي غادي نستعملو معاه هو هاد الخويطات. عندي هاد الخيط البيج وعندي هذا الابيض. هاد البيج غليظ شويه لو رديتو البال، عندي هكا غليظ في هاد السمك. وهذا عادي. هادو بجوجهم كانوا عندي في الدار وقلت ندير هاد لي كولور بيج وداكشي باقي غادي مع داك لو تيم ديال البحر. والا كانت هكا اون باز لي بيسيك بحال البيج بحال لو نوار بحال لو بلون كتقدري اي حاجه تبان فيها زعما. اما الا كان الخضار ولا الحمر ولا كتولي مقيده بداكشي اللي غادي تستعملي اللي غديري بها لا ديكوراسيون. ودابا حبيباتي هذا هو داك لو كادر اللي قلت لكم. غادي نقلبوه اللور وغنحيدو ليه هادشي اللي لاصق فيه. كيكون فيها حتى وحده اخرى هنا لداخل كتكون دايره بحال الشكل ديال المرمى، وحده داخله في وحده. وهذه دابا غتبقى لينا هكا دايره. حنا شنو غادي نديرو؟ غناخذوا هذا الخويط صافي يا حبيباتي الجميلات. هذا هو الشكل اللي غادي نحصلوا عليه في الاخير بحال هكا. جا زوين. هو صعيب شويه هاد الخيط اللي عريض صعيب باش نديرو، خدا ليا شويه ديال الوقت، ولكن عجبني الشكل ديالو في الاخر. جا زوين كياخذ الوقت مي سي با غراف، عجبني. دابا هادشي التحتاني ولا هادشي الداخل اللي كيبان لكم بحال هكا ما تديوش عليه لان كلشي هادشي غادي يعمر. المهم عندي انا هي هاد البلاصه تكون بارفيت.
البلاصه اللي باينه لبرا. غادي ناخذ واحد الخويط، هذاك الخيط اللي قلت لكم قبيله عندي، هذا خيط عادي ابيض ولا بيج، انا هذا عندي في بلون كاسي. المهم غادي ندير واحد الخويط هكا على جوج، ندير خويط على جوج من هكا مشدود من الفوق، وهاد الدويوره نحطها هنا الفوق ونشدها بهذا باللصاق. غنبداو طرز الغرزه. صافي غنشدها هكا، نخلي هاد الخويط هنا لتحت، وغناخذ هكا طريفات غادي نقطعهم على هاد القياس. ديك الساعه نتوما غتقطعوهم على القياس على الكبر ولا الصغر ديال هاد الموتيف اللي بغينا نصايبو. انا درتهم على هاد القياس هذا هكا. غادي ناخذ وحده نديرها هكا على جوج حتى هي، ندير هاد الجهه باش يبان لكم، نديرها هنا في هاد الخيط، نديرها في الخيط ونعقدها، نخشي فيها نخشيها في هاد الدويوره. ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. صافي نجرها بحال هكا حتى تسد. صافي من هاد الجهه، وندير في الجهه الاخرى لا ميم شوز. ندير في الجهه الاخرى لا ميم شوز، غندير لها هكا، ندوز هاد الخويط من هنا من التحت ونخشي هادو في هاد الدويوره ونجرها لحدا صاحبتها الفوق، ونجرها هكا للجنب، نحط يدي على هاد الخيط ونجرها هكا باش تلاصق مع هادي. صافي ونطلعها حداها، وغنبقى غادي هكا بحال كنطرز فيهم وحده تحت وحده، وحده تحت وحده، وحده تحت وحده، حتى نكمل واحد المجموعه لا باس بها. تعجبني هاد الجمله ديال لا باس بها، انا ندور نقول لكم لا باس بها. صافي حبيباتي، في الاخر غادي نحصلوا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نقادوها من الجناب، نقطعوهم باش تولي بحال الريشه بحال. صافي حبيباتي، دابا ملي قطعتها على هذا الشكل هذا، غادي نجر هاد الشيء كامل شويه حتى لداخل، ونطلع هاد البليصه الفوقانيه باش ما يتسربوش ليا منها. غادي ندير فيها واحد العقيده الفوق بحال هكا، ونخليها بحال هكا باش من هنا غادي تبدا تعلق. وغادي ناخذ الصاق ديالي، ندير الصاق اعوقين. غناخذ اللصق ديالي، غنلصقو في هذا الطريف ديال الكرتون، هكا. نوزعو بهذه الطريقه هذه، نحطو عليها الطريف ديال، ما عرفتش غنسميها هذه دابا. واش ريشه واش شيته واش ما عرفت. المهم هادشي اللي صايبنا. غادي نلصقوه هنا. غنديرو لها هكا ونخليوها حتى تنشف، عاد نعاودو عاوتاني نقادو لها هاد البليصات اللي بقاو شايطين. ايوا صافي يا حبيباتي، هذه من بعد ما نشفات لينا هذيك لا بلوم هنا هكا، حيت لها داك الكرتونه اللي اللور ولات على هذا الشكل هذا، بس قاصحه زعما ما غاديش تتحرك ولا تشتت. دابا غادي ناخذوا هاد البليصه هذه، عندي دي بونبون هنا في الدار ديجا مصايبين ومقادين هادو، غادي نحاول نلصقهم فيها، غيجيو على هذا الشكل هذا. وهاد جوج خيوط اللي بقاو لينا لتحت حتى هما غادي نلصق فيهم وحيدين. صافي وهكا غتكون هذه وجدات لينا، غنحطوها حتى هي من بعد عاد غنزوقوا بها. غنحطها هنا. دابا غادي نرجع معكم لهداك اللي صايبنا قبيله. بلاتي هذا اللي صايبنا كنت قلت لكم راه فيه في الداخل في الوسط ديالو واحد اخر، هو داير بحال المرمى.
كان هكا، وكان فيه واحد اخر بحالو في الوسط اللي عقلته. دابا انا هاد الوسطاني هذاك الخيط اللي بقى ليا من هذا بقيت كندوروا عليه هكا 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 على الجهه الاخرى غير عشوائيا، بقيت كندوروا حتى حصلت على هذا الشكل هذا. فهذا دابا غادي نديرو هنا في وسط هذا الاخر، ردو لبلاصتو صافي كيولي داير بحال هكا. دابا هكا انت تقدري تستعمليه حتى هكا تلصقي فيه ديك الساعه دي كوكياج هنا، ولا في الوقت ديال الربيع، ولا ديري فيه وريضات تلصقيهم في هاد التقيبات اللي كاينين بزاف ديال الاستعمالات. هذه قلت لكم قبيله لا باز، كتكون عندك اون باز كتقدري تلعبي فيها بزاف د الحوايج. وداكشي علاش درت هاد لي كولور لي ناتخ. صافي دابا من بعد ما صايبنا هادي كيف ما قلت لكم هذاك الريشه اللي صايبت غادي يجوني نفس لي كولور معاه، نفس لي كولور ديالها. غادي تقدروا ديروا منها غير وحيده، تقدروا ديروا منها بزاف وتلصقوهم في شي بلايصه هنايا. ديك الساعه راه كل واحد والطريقه ديالته ديالت لا ديكوراسيون. صافي يا حبيبات، هذا دابا داك اللور ديال الكادغ هذاك اللي كان في اللور جبدتوه، بغيت ندير فيه نرسم فيه شي حاجه، واخا انا ما عنديش مع الرسم ما نكذبش عليكم، بغيت نرسم فيه شي حاجه وندير ليها هاد الكادغ هادي ونحطها حدا هذيك اللي صايبت قبيله. فالرسم شنو انا غير درت، قلت لكم ما عنديش مع الرسم زعما الا شاف هذا الفيديو بابا غادي يقول لي شدك لتما شدك الميدان ديالي. اشتاق نمشي للصين امسخط الوالدين منين جاوك الفلوس منين كنقول لي اشتاق. فقلت لكم انا درت هنا واحد الالاست غير باهته زعما غير فين غادي يجيو تقريبا داكشي اللي بغيت نرسم، بحال البحر، بحال هنا الحد ديال السماء، هنا الشميشه، هنا واحد جوج ديال النخيلات. الا خرج لي هادشي كما هكا انا دابا كنتخيل ولكن في ارض الواقع شنو غادي يكون نتوما معايا، غادي تبقاو معايا تتشوفوا هذاك الشيء كي غايجي. بسم الله. غادي ندير واحد الرصيمه هذه اللي ديال التلمه، غادي نحاول نديرها بهذا المسدس ديال الشمع، وعاد نزوقها من اللور باش تجي تقريبا بحال 3 دي، بحال خارجه. شوفوا الافكار بعدا والتخيلات تنتخيل زعما شي حاجه ولكن ما عرفتش شنو غادي يخرج لي. بون بسم الله.
دابا صافي يا احبائي حبيباتي، من بعد ما كمل الرسم العبقري هذا ما توصلنا اليه. شي حاجه بسيطه جدا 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 جدا، وانا كنعتذر من اي واحد قرا الرسم ولا عنده مع الرسم ومن اولهم وفوق راسهم كاملين. بابا الله يطول عمره، كنقول لك بابا اسمح لي بزاف بزاف بزاف، ولكن راه كنت باغيه ندير شي حاجه ديال البحر وداكشي، وحاولت نرسم اول مره. فانت رسام كبير تبارك الله، والله يحفظك ويطول عمرك، ولكن غير اعتذر. هادشي اللي خرج ليا. غادي نديرو هنايا غنديرو عاوتاني هاد اللصاق ديال الشمع في هاد البلاصه التحتانيه كامله. وعندي هاد الربيع هذا كيتباع عند مالين الورد وداكشي، راه ربيع طبيعي غير كيكون ناشف. هذا دابا انا غادي نشدو، غادي نديرو في هاد البليصات اللي لتحت باش تبان زعما بحال عندنا هنا شي غابه ولا شي حاجه. صافي هو هذا الشكل ديالو. من بعد ما غادي يكمل لينا كله غادي ناخذوا هذاك السبراي ديال الشعر لاك باش كنديروا شعرنا. صافي غادي ناخذها هكا، وهاد البلايص اللي فيهم هاد الربيع اللي درنا لتحت غندوزو عليه هاد لاك ديال الشعر باش يقبط في بلاصتو. غادي نحصلوا على هاد التابلو على هاد الشكل.